السلام عليكم، نتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. اليوم مع فيديو جديد ووصفه جديده. غنقدم معكم الشوربه كتجي زوينه وسهله في التحضير وكتجي لذيذه بزاف. اللي بغى تعرف على المقادير وطريقه التحضير تبع الفيديو من الاول حتى الاخير. بسم الله، نبداو في المقادير. عندي 60 غرام ديال الزيت العاديه ولا ديروا زيت الزيتون، وعندي 2 قرعات صغار القرعه الخضراء، وعندي واحد الجزر، واحد خيزويه كبيره، وعندي بصله، عندي القرعه الحمراء، عندي واحد البطاطا، عندي 3 ديال المطيشات، وعندي شويه ديال الكرافس، وعندي الحمص 100 غرام، عندي 100 غرام ديال اللحم، عندي العطريه، عندي الملح، الخرقوم البلدي، الكمون، سكينجبير، والبزار حب الكحله. صافي هادو هما المقادير، وغندوزو لطريقه التحضير. ودابا راني درتو فوق النار، غادي نخليه يتقلى شويه. هاد اللحم وهذا الخضر كاع غير نشحرهم شي شويه، ومن بعد غنزيد عليهم الماء. دابا راني سديت عليه الكوكوط، غادي نخليه يطيب واحد نص ساعه ومن بعد نطفي عليه. ودابا غادي نصفي هذا الحمص واللحم، غادي نردو في الطنجره وغادي نطحن غير الخضره. عندي واحد المعلقه ديال مطيشه مصبره، وعندي شويه ديال الشعريه، وعندي قزبر ومعدنوس، وواحد ضمه ديال البنه، وغنزيد شويه د الماء على هاد المطيشه ونزيدها على الخليط.
وصافي الشوربه ديالي واجده. خليتها طابت 20 دقيقه وجات خضره وزوينه. وغنزيد فيها واحد المعلقه ديال قزبر ومعدنوس حتى الاخر ملي نكون غنطفي عليها باش تبقى ديك النسمه ديال القزبر ومعدنوس. وصافي ها هي الشوربه ديالي واجده. وغنقدمها بالصحه والراحه. نتمنى تجربوها، راه كتجي زوينه بزاف. الا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لايك وتشاركوا في القناه وتضغطوا على الجرس باش يبقى يوصلكم كل جديد. شكرا لكم على المشاهده، حتى الفيديو المقبل ان شاء الله. بسلامه.